مساء الخير عليكم خياتي خواتاتي، نتمنى كامل تكونوا بخير. اليوم ان شاء الله جيتكم فكرة جديدة مع اسرار نجاح البقلاوة، خاصة للناس اللي اول مرة راح يديروها، خاصة المبتدئات. هاد الاسرار جبتهم من دورة تكوينية الأستاذة ما بخلتش علينا، وأنا مش حنبخل عليكم بإذن الله. كنت ديجا درت معكم فيديو على أسرار نجاح الصابلي، ولقى استحسان كبير بالنسبة للناس اللي تبعوني. لأول مرة تشوف قناتي نقول لك مرحبا بك، وبلا ما ننسى متتبعات قناة ويذ آسيا اللي ديما مشجعيني، نقول لكم ألف شكر ليكم. كأول سر من أسرار نجاح البقلاوة، العجينة تاع البقلاوة لازم تكون طرية. كي تلموها وتخلوها ترتاح نص ساعة، ومن ثم تبداو مباشرة تحلوها. كي نضيفو حبة بيض كاملة في العجينة راح ترجع مطاطية وما تتقطعش. بالنسبة للحلال، كي تحلو العجينة أو قبل ما تفتحوها بالآلة تاع توريق، افتحوها بالمايزينا باش طبقات البقلاوة يكونوا بارزين وتجي مورقة ومقرمشين. السر الثالث بالنسبة للحشو، الحشو كي تشمخوه بماء الزهر وملعقتين تاع زبدة يكون مندي شوية، ماشي مشمخ بزاف وماشي يابس، باش يكون طري كي يطيب. بين كل الطبقات نحطو خليط الزبدة، حذاري تكثروا وتحطوا قيس ما تدهنوا الطبقة فقط. أهم شي حذاري ثم حذاري نضغطوا بقوة على الطبقات، راح يروح لهم التوريق وتولي عجينة واحدة. مهم جدا كي تحطوا الحشو في الوسط راح تنثروه، أي تحطوه بشوية، وحذاري ثم حذاري تضغطوا عليه. إذا ضغطوا عليه راح يكون صلب كي يطيب، والطبقات اللي في الأسفل يروح لهم التوريق وتخسر معاكم البقلاوة. كي تجيو تقطعوا البقلاوة بالموس، الموس غطسوه في الزبدة الذايبة مع شوية تاع زيت باش تتقسم البقلاوة بسهولة، وحركة الموس تكون من الأعلى للأسفل. حذاري تحطوه وتسحبوه بقوة، راح تخسر شكلها. لازم غير تكملوا تشكيل الطبقات، راح تقسموا البقلاوة تاعكم مباشرة، ما تخلوهاش حتى تنشف العجينة، راح تتقطع كي تكون تقسموا فيها. وحطوا من الفوق قطع صغيرة من الزبدة أو زبدة ذائبة، راح يمدوا لها لون شباب كي طيب. تقدروا ما طيبوش البقلاوة في نفس اليوم، يعني طيبوها غدوة من ذاك. إذا صنعتوها في الليل ما يصرى لها والو، لكن لازم تبيتوها في الثلاجة وهذا إجباري. راح تحطوا البقلاوة تطيب حتى تشوفوها حمارت في الحواف، راح تشعلوا عليها من الفوق على نار هادية وتعسوها. وبالنسبة للعسيلة لازم تكون واجدة وباردة، غير تخرج البقلاوة من الفرن تعسلوها مباشرة، وحاولوا تعاودوا تفتحوا بالموس بين الحبات باش تشرب مليح، وخلوها على الأقل يوم كامل. إذا حبيتي ديريها بالجوز من الفوق ما طيبيهاش بيه، راح يتحرق في الفرن. وباش تعرفي كمية المكسرات والعسل والفارينة المناسبة لسنيوتك، اضربي الطول في العرض يخرج لك الميزان بالجرام. مثلا 30 سنتيم في 40 سنتيم راح تعطيك 1200، يعني سنيوتك تحتاج 1 كيلوغرام و200 غرام فرينة، زائد 1 كيلوغرام و200 غرام مكسرات، و1 كيلوغرام و200 غرام عسل. وبصحتكم. إذا كان هذا هو الفيديو تاع أسرار نجاح البقلاوة للمبتدئات، إن شاء الله يربي ينال إعجابكم. إذا عجبكم وبغيتوا فيديوهات كيما هكا خليوا لي في التعليقات، شجعوني بلايك وتعليق محفز، وإلى اللقاء في فيديو جديد. سلام.